اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة آتية لا ريب فيها وأنك تبعث من في القبور. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر، وتكشف الضر، وتشفي السقيم، وتغفر الذنب العظيم، وتقبل التوبة، ولا يجزي بآلائك أحد، ولا يبلغ مدحتك قول قائل: يا من لا تراه في الدنيا العيون، ولا تخالطه الظنون، ولا يصفه الواصفون. يا من لا تواري منه سماء سماء، ولا أرض أرضا، ولا بحر ما في قعره، ولا جبل ما في وعره. يا من يعلم عدد مثاقيل الجبال، وعدد مكاييل البحار، وعدد قطر الأمطار، وعدد ورق الأشجار، وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. إلهنا وسيدنا ومولانا، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا من وسعت رحمته كل شيء وعم بفضله كل حي، اشملنا في هذه الليلة بواسع رحماتك، والعتق من نيرانك، والفوز بجنانك. اللهم أحل علينا رضوانك. يا من قال في كتابه عن المؤمنين: يحبهم ويحبونه. اللهم إنا نشهدك أننا نحبك. اللهم إنك تعلم إنا، اللهم إنك تعلم أننا، وإن عصيناك فإنا نحبك ونحب ملائكتك وأنبياءك والصالحين من خلقك. اللهم فبحبنا لك إلا رحمتنا وغفرت ذنوبنا وتوليت أمرنا وكفيتنا ما أهمنا، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، ونسألك يا ربنا الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح لنا ديننا
الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل يا ربنا الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم هب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم بفضلك عمن أغنيته عنا. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي نياتنا وفي ذرياتنا، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم. اجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهك خالصة، ولا تجعل لأحد من عبادك فيها شيئا. يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا فارج الهموم، يا كاشف الغموم، ربنا مجيب دعوات المضطرين، إلهنا هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، عبادك سوانا كثير، وليس لنا رب سواك فندعوه. من الذي سألك فحرمته؟ ومن الذي دعاك فطردته؟ ومن الذي التجأ ببابك فأسلمته؟ جودك واسع وفضلك عظيم. اللهم إنا نسألك ألا تشوي خلقنا بالنار. اللهم إن لك في كل ليلة من ليالي رمضان عتقاء من النار، يا من يتنزل في كل ليلة إلى سمائنا الدنيا نزولا يلي بجلالك وبعظمتك وبهيبتك وبجمال وبجلال جمالك، فتقول هل من داع فأستجيب له، هل من تائب فأتوب عليه، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. إلهنا أقبلنا إليك تائبين نادمين خاضعين مقرين بإساءاتنا معترفين بذنوبنا. إلهنا ذنوبنا إليك صاعدا، ورحمتك إلينا نازلة، تتودد إلينا بالنعم، ونتبغض إليك بالمعاصي. يا من يرى مكاننا ويسمع كلامنا ولا يخفى عليه شيء من أمرنا، نحن عبادك البؤساء المستجيرون الوجلون القلقون، أنخنا مطايانا ببابك، لا رب لنا سواك فندعو، ولا إله لنا غيرك فنرجوه.
إن طردتنا فمن يقبلنا، وإن أبعدتنا فمن يقربنا. يا حبيب قلوبنا، يا حبيب قلوبنا، ارحم ضعفنا واجبر كسر قلوبنا، وتولى أمرنا واكفنا ما أهمنا، اشف مرضانا، عاف مبتلانا، فرج همومنا، اللهم فرج همومنا، تولى أمرنا، اكفنا ما أهمنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم أنزل على قبرهم الضياء والنور والفسحة والسرور، واجعلهم في بطون الألحاد مطمئنين، ويوم القيامة من الآمنين. اللهم خص منهم الآباء والأمهات والأبناء والبنات والزوجات وسائر المسلمين والمسلمات. اللهم أعز دينك وأظهر كلمتك وانشر علم التوحيد والسنة في كل مكان. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك، واجعل عمله في رضاك، وانصر به دينك وأعل به رايتك يا رب العالمين. اللهم انصر جنودنا، واحم حدودنا، واحفظ حدودنا، وانصر جنودنا، واحرس ثغورنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنزل علينا من بركات هذه الليلة الشريفة المباركة، اللهم أنزل علينا من نورها وضيائها ومغفرتها ورحمتها وبركتها. اللهم اجعلنا ممن أدرك الشهر وقام ليلة القدر، وقام ليلة القدر، وقام ليلة القدر، فحاز على عظيم الثواب وجزيل الأجر. يا ربنا، يا مولانا، يا سيدنا، يا من هو أرحم بنا من أمهاتنا، لا تحرمنا فضلك ونوالك وجودك بذنوبنا. يا إله الأولين والآخرين، ويا قيوم السماوات والأرضين، اللهم إنا استودعناك دعواتنا فتقبلها منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على نبينا محمد.